أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا إله إلا أنت المنان. أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض والجلال. بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام.